السلام عليكم. سلطة بالقرعة الخضراء والبطاطا. فمع الوقيته د القرعة هذه فنستغلوا الفرصة ونطيبوا القرعة بزاف. ففي كاسرونه كندير البطاطا، الماء، شوية ديال الملحة، وكنرد البطاطا تسلق. القرعة كنقطعها كيف ما غادي تشوفوا معايا شرائح متوسطه، كنستفها في لاطه اللي تدخل الفران، كنرش عليها الملحة والفلفله الحمراء وخويه ديال زيت الزيتون، وكندخلها الفران على 180 درجه. فالبطاطا من بعد ما طابت وبردت كنقيها، كنقطعها هكا مربعات، غادي نزيد عليها داك القرعة، الزيتون خضر وكحل، tomate séchée او مطيشه اللي كتكون في الزيت، فانا كنصايبها غير في الدار. فكنقطع مطيشه، كنستفها في لاطه اللي تدخل الفران، رشه ديال الملحة، الثومه، ال basilic، الزعتر، وكندخلها للفران. قلت زيت الزيتون، المهم، وكندخلها الفران على 160 درجه حتى كطيب. كنديرها في قرعه، كنغطيها بالزيت وكنحتفظ بها في الثلاجة، وقتاش ما بغيتها كنستعملها. فكنزيد المعدنوس اللي مقطع مزيان فكيعطيها مذاق زوين بزاف، رشه ديال الملحة، خويط ديال زيت الزيتون، حبوب الصنوبر او ال pignons de pin اللي كنحمروها هكا شوية في مقيله. كنحرك la salade مزيان وهذا هو الشكل ديالها. فنلقاكم على خير والفيديو جديد ان شاء الله. نلقاكم على خير.